السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بوصفة بسبوسة سهلة وسريعة التحضير واقتصادية 100%، والبنة ما نحكي لكمش، خليكم حتى تجربوها وترجعوا لي الخبر لانه فعلا رائعة. اليوم ان شاء الله راح تحضرها اختي، وانا راح نعطيكم جميع المقادير والخطوات باش تنجحوا في الوصفة، وان شاء الله تنال اعجابكم الوصفه. تبعوني بسم الله على بركه الله. نحتاج في الوصفه حبتين بيض، نصف كأس سكر، نصف كأس زيت، علبة ياغورت طبيعي، وكأس سميد، وباكي خميرة الحلويات، وملعقة صغيرة عطر الليمون. الآن راح نجيب إناء نوضع فيه حبتين البيض، نضيف عليه نصف كأس السكر ورشة ملح، وراح نخلط هاد المكونات بالباتور. واللي ما عندهش الباتور ينجم يستعمل الفوي ولا فرشيطة يعني الشوكة. المهم لازم السكر والبيض يمتزجوا مليح مليح باش هكا البسبوسه تاعنا تجينا خفيفه باذن الله. كما راكم تشوفوا اختي وضعت البيض وراح تضيف عليه السكر ورشه الملح، وراح تخلط هادو بالباتور. هنا هاد الكؤوس اللي استعملتهم قياس 240 مليلتر، لكن انتوما على حسب الكيسان اللي عندكم، يعني تنجموا تستعملوا نفس الكأس. المهم تقيسوا به جميع المقادير كيف يعني سواء تستخدموا كأس يرفد اكثر من 240 مليلتر او اقل، لازم تقيسوا به السكر والزيت والمقدار تاع السميد بنفس الكأس. ان شاء الله يا ربي تكونوا فهمتوني. الان بعد ما ضافت ملعقة صغيرة عطر الليمون، راح تخلط المكونات وراح تضيف الزيت تدريجيا، يعني بشوية بشوية باش يمتزج مع الخليط. كما راكم تشوفوا هنايا عطر الليمون نجمو تستبدلوه بلو زيت دو سيترون، يعني قشر الليمون، تستعملوا ملعقة صغيرة قشر الليمون. واللي عنده ايضا قشر البرتقال ايضا يعطي مذاق رائع، يستخدم قشر البرتقال. واللي عنده فانيلا او عطر فانيلا ايضا يجم يستبدل عطر الليمون بعطر الفانيلا او سكر فاني، سكر فانيلا. لكن مذاق الليمون والبرتقال يجوا رائعين مع البسبوسه. وهاد البسبوسه ايضا فيها سر، انه راح تجيكم اخف من البسبوسه اللي نخدموها بالحليب، لانه اغلبيه وصفات تاع البسبوسه يخدموهم بالحليب، لكن في هذه الوصفه اللي راح نعطيها لكم فيها علبه ياغورت طبيعي. كما راكم تشوفوا راح نضيف علبه الياغورت طبيعي. علبه الياغورت طبيعي او الياغورت طبيعي راح يعطيها قوام احسن واخف وبنه اكثر، لانه راح يخففها لكم وما راحش يتقلها لكم كما الحليب. كما نعرفوا بلي الحليب سائل اكثر، يعني راح البسبوسه تاعكم تجيكم ثقيله، لكن الياغورت او الياغورت طبيعي راح يجعلها لكم تجيكم خفيفه، راح تجيكم رائعه باذن الله. المهم تبعوا جميع الخطوات وجميع الوصفه وراح تنجحوا فيها اكيد وباذن الله. ان شاء الله تجربوها وتخلوا لي في التعليقات الى جربتوا الوصفه وعجبتكم. الان بعد ما خلطت المكونات مع بعض راح تجيب باكي تاع خميره الحلويات، راح تضيفه فوق السميد. هنايا كأس سميد استعملت نصف الكأس سميد رطب ونصف الكأس سميد متوسط. نتوما لكان عندكم السميد الرطب والمتوسط ديروا ميلونج او خليط كما درت في الوصفه، ولا ما كاش عندكم معليش نجموا تستعملوا كأس سميد متوسط لكن عندكم غير المتوسط، ولا كان عندكم الرطب ايضا تنجموا تستخدموا كأس سميد رطب.
لكن انا هنا علاه درت مزيج بين السميد الرطب والسميد المتوسط، لانه راح تجيكم احسن صدقوني. الا خاطرش اذا خدمتوا غير بالسميد الرطب البسبوسه تاعكم راح تجيكم ثقيله، ولا خدمتوا بالسميد المتوسط ما راحش تعطيكم نفس القوام اللي راح تعطيها لكم اذا مجزتوا، يعني اذا خلطتوا بين السميد الرطب والسميد المتوسط. صدقوني لانه انا جربتها مسبقا، مره بالسميد الرطب وحده ومره بالسميد المتوسط، لكن النتيجه اللي تحصلت عليها كي عملت نصف كأس رطب ونصف كأس متوسط تحصلت على نتيجة أحسن، قوام أحسن، وجت خفيفة أكتر وبنة ولا أروع. جربوها وبإذن الله راح تعجبكم، أنا أكيدة أنه راح تعجبكم لأنه فعلا رائعة. الآن راح نترك الخليط يرتاح مدة 10 دقائق باش البسبوسة تاعنا تجينا خفيفة أكتر. هذا أيضا سر باش البسبوسه تاعك تجيك رائعه. الان راح نخدموا الشربات. نحتاجو فيه كأس سكر كما راكم تشوفوا، هذا الكؤوس يرفدوا 240 مليلتر. نضيفوا عليه 2 كؤوس ماء. كما تعرفوا الشربات كاس سكر يقابلها 2 كيسان ماء، يعني الا استخدمتوا 2 كيسان سكر يقابلها 4 كيسان ماء. المهم مقدار تاع السكر يساوي مقدارين تاع الماء. كما راكم تشوفوا راح نديرها طيب. الان بعد ما المول تاعي دهنته بشويه دهان ورشيته بشويه سميد، راح نضيف عليه الخليط اللي يرتاح مده 10 دقائق وراح ندخله للفرن. هنا الفرن كنت سخنته مسبقا 5 دقائق على درجة حرارة 160. راح نطيبها من تحت ومن بعد نشعل عليها من الفوق كي تطيب من تحت. كيما راكم تشوفوا راح ندخلها للفرن ونرجع لكم. هذه بعد ما طابت البسبوسة والشربات تاني كنت طيبته. الشربات لازم يكون بارد والبسبوسة تكون حامية يعني سخونة. راح نضيف الشربات اللي راه بارد فوق البسبوسه اللي كنت خرجتها من الفرن راها ساخنه. ان شاء الله يا ربي تكونوا فهمتوني. بعد ما تحمرت لي من الوجهين كما راكم تشوفوا جات رائعه ما شاء الله. كما قلت لكم البسبوسه تكون حاميه يعني تكون سخونه، والشربات يكون بارد يعني الشربات نكونوا حضرناه من قبل وخليناه يرتاح يبرد. الان راح نجيب شويه عسل، هذا اختياري فقط باش تعطينا هذيك اللمعه هذيك لا بريونس من الفوق، وراح ندهنها بشويه عسل. لا كبر والحق الاذان راح يأذن. الان بعد ما دهنتها بشويه عسل كما راكم تشوفوا عذرا بعد ما دهنتها لانه اختي هي اللي حضرت البسبوسه. نقول لها يعطيك الصحه وربي يحفظك ويحفظ لكم جميع اخواتكم. راح ترش من بعد شويه نواه كوكو يعني جوز الهند، وهنا اختياري جوز الهند، اللي ما يحبش ما يستعملهش واللي حبه يرشه لانه راح يعطيكم مذاق ألذ وراح يعطيكم مذاق بنين بنين. ان شاء الله يا ربي تجربوا هذه الوصفه تاع البسبوسه لانه سهله وسريعه التحضير وفي نفس الوقت بنينه ورائعه، سواء لضيوف الغفله سريعه ولا تنجمي تحضريها لقهوه العصر ولا قهوه تاع الصباح. هذه هي البسبوسه تاعنا بعد ما وجدت. نتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم لانه فعلا رائعه ونتمنى تجربوها. وكل متتبعة مازال ما اشتركت في القناة نتمنى تشترك بإذن الله بالضغط على الزر الأحمر في الأسفل وتفعل الجرس باش يوصلكم كل جديد بجديد بإذن الله. وانا نوعدكم بوصفات أحسن وألذ وأجمل بإذن الله يا أغلى الناس. وكل مشتركاتي ومشتركيني نقول لكم ربي يحفظكم ويخليكم ليا، وإن شاء الله أسرتنا تكبر وتزيد تكبر بإذن الله.
وكل واحد يشوف هذا الفيديو ويعجبه او تعجبه الوصفه. نتمنى تخلوا لي لايك او جيم باش تشجعوني اكثر وباش نمد لكم اكثر واكثر باذن الله. كما راكم تشوفوا معايا بسبوسه هشيشه خفيفه ولا اروع، بنينه ما شاء الله. الله يعطيك الصحه اختي، ومع السلامه حبيباتي. نتمنى ان شاء الله نتلاقاكم في الوصفه القادمه بالصحه والهنا. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. في امان الله، مع السلامه.